السلام عليكم. قصة مالك بن دينار كاملة بعد الفاصل إن شاء الله. أبو يحيى مالك بن دينار، وموطنه الأصلي البصرة، وكان يعمل من ضمن أفراد الشرطة في هذا الوقت، وكانت حياته حياة مليئة بالأخطاء والمعاصي، وقد كان معتادا على شرب الخمر وإيذاء الناس بدون سبب، وكان يبطش باللصوص، وكان كثير الظلم للكثير من الناس. وفي أحد الأيام قام بشراء جارية فتزوجها وأنجبت له طفلة. ثم يقول مالك بن دينار عن هذه الطفلة بأنه وقع في حبها فأصبحت كل حياته ووقته، وكانت رغم صغر عمرها تثنيه عن شرب الخمر، فإذا رأته يمسك بكأس الخمر كانت تجذبه نحوها فيترك الكأس ليأخذها في أحضانه. وعندما بلغت هذه الابنة العامين توفيت، فحزن مالك حزنا كبيرا مما جعله ينغمس في شرب الخمر ويترك عمله ويعيش على نهب الأموال من الناس بدون وجه حق. عاش هكذا فترة كبيرة من العمر، حتى كانت هذه اللحظة الفاصلة في حياته والتي حولته إلى هذه المكانة العالية التي احتلها فيما بعد. وقال في يوم النصف من شعبان وبالتحديد في ليلة الجمعة: كنت قد شربت من الخمر ما جعلني لم أشعر بنفسي، فنمت ورأيت في منامي أن القيامة قد حانت، ونفخت الملائكة في الصور، وخرج أهل القبور، وقد حشرنا جميعا، فإذا بصوت يسمع من ورائي، وعندما التفت وجدت التنين كبير اللون أسود وأزرق، وكان التنين يفتح فمه ويسرع نحوي، فهربت وأنا مرعوب وفزع. وفي طريقي قابلت شيخا ثوبه أبيض ورائحته ذكية، فقرأت عليه السلام ورد علي، وطلبت منه مساعدتي لكي أنجو من التنين، لكن الشيخ بكى وأوضح لي أنه شيخا ضعيفا والتنين أقوى منه ولن يستطيع مواجهته، لكنه نصحني بالإسراع في الهروب لعل الله يجعل لي مخرجا، فسمعت نصيحته وهربت، فوجدت شرفة القيامة، وإذا بي أرى النيران مشتعلة، فارتحبت وكدت أن أقع فيها لأنني فزع من التنين، فإذا بصوت من ورائي يقول لي: عد من حيث أتيت فأنت لست من أهل النار، فاطمأن قلبي لهذا القول، وعدت وراء التنين، فذهبت ثانية للشيخ الكبير وطلبت منه المساعدة، فأخذ في البكاء مؤكدا لي أنه لن يستطيع لأنه ضعيف، ولكنه نصحني بأن أسير إلى جبل يوجد به ودائع المؤمنين، وقال لي: ابحث عن وديعة لك فقد تساعدك. وبالفعل ذهبت إلى الجبل فوجدته مستديرا، ووجدته مصنوعا من الفضة، وكان مزخرفا بالذهب الأحمر والياقوت، وكانت به ستائر من حرير. وعندما وصلت إليه كان التنين ورائي أيضا، وكان كلما يقترب مني تصيح الملائكة طالبة برفع الستائر وفتح أبواب الجبل لكي أنجو من التنين، وكانوا يطلبون من بعضهم الإتيان بوديعتي الموجودة بالجبل لعلها تجيرني من التنين. وبالفعل فتحت الستائر وفتح الجبل. فجأة كان هناك أطفال كثيرة تخرج منه وجهها كالقمر، واقترب التنين مني فوقعت في حيرة، فإذا بعض الأطفال يصيحون ويقولون: أسرعوا فالتنين قد اقترب منه جدا. وبالفعل خرج أطفال أفواج وأفواج، وإذا بي أجد ابنتي التي توفيت قد أقبلت علي معه، ولما نظرت إلي بكت وقالت: إنه أبي، فسلمت علي بيدها اليمنى وتعلقت بي، ثم جلست في حجري وأمسكت لحيتي وقالت لي: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله؟ فبكيت وسألتها: أنتم تعرفون القرآن؟ فأجابتني بأنهم أعلم به منا. فسألتها عن التنين الذي يريد أن يهلكني،
فقالت لي أن هذا التنين هو العمل السوء الذي جعلته قوي، لذلك يريد أن يلقي بك بنار جهنم. وسألته عن الشيخ الضعيف الذي قابلته في طريقي، فأجابتني بأنه العمل الصالح الذي أصيب بالضعف من كثرة ذنوبي، لذلك لم يعد له طاقة لكي يهزم عملي السوء. فسألتها عن ابنتي وما الذي تفعله بهذا الجبل، فأجابت: إنما نحن أطفال المؤمنين قد أسكننا الله سبحانه وتعالى في هذا الجبل إلى قيام الساعة، ننتظر أبوينا لنشفع لهم. ثم بعد ذلك قال مالك: فصحوت من الفزع وما أن قمت من فراشي حتى كسرت زجاجات الخمر وكل الكؤوس، وعزمت على التوبة إلى الله سبحانه وتعالى. منذ ذلك الحين أصبح مالك هو القدوة بين الزهاد والعابدين، واشتهر بمجاهدة نفسه عن هواها وقدرته على البعد عن شهوات الدنيا وكل الملذات بها، وكان مليئا بالرضا والقناعة ومبتعدا تماما عن كل مواضع الشبهات. وكان أول ما فعله بعد توبته وتركه لكل ما كان يفعله من قبل، وقام بكتابة المصحف بخط يده لأكثر من 60 مسكينا لكي يتثنى لهم قراءة القرآن الكريم. وقد كان كثير العمل بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، كما حفظ عن ظهر قلب ما يناسب من كتاب التوراة بالقرآن. وكان يقول أن الذي يأكل من صنع يده حلالا أفضل من الذي ورث مالا لم يبذل جهدا فيه. وكان دائما حزينا على أهل الدنيا الذين يخرجون منها ولم يذوقوا أجمل ما فيها. وعندما سألوه عن أجمل ما في الدنيا قال: هو معرفة الله سبحانه وتعالى. وكانت له صلة قوية بكل آية في القرآن الكريم، وكان يقول: لم يطرب قلبي قط إلا بسماع آيات القرآن الكريم. وكان يصف كل آية بأنها رسالة من الملك فوق عرشه، فكيف يتلقاها القلب؟ وكان دائما أول ما يقوم بسؤاله لأي أحد يقابله: كيف فعل القرآن في قلبك؟ وكان يقول لأصحابه: لاحظوا سلوككم ومشاعركم، فإن وجدتموها تخالف كتاب الله فهذبوها قبل أن يهذبكم القضاء. وكان يصف القرآن الكريم بأنه مثل المطر الذي يحيي الأرض بعد موتها. وكان يسأل من يحفظ سور القرآن: ماذا فعلت بها؟ ومن أكثر ما تميز به بعد توبته أنه كان يؤثر في الناس ويعظهم بطريقة تدخل القلوب بكل سهولة ويسر. وقد قيل أيضا أن في يوم من الأيام أراد لصا أن يسرق منه، وعندما رآه مالك ذهب إليه وقال: لن تجد عندي شيئا من متاع الدنيا، لكنني سأعطيك شيئا من متاع الآخرة. ثم قال له: سأعلمك الصلاة، فعلمه الصلاة وذهب معه إلى المسجد. وعندما سألوه: من هذا يا مالك؟ قال لهم: هذا رجل سرقت منه الحسنات. وهكذا أعزاؤنا نكون قد قدمنا لكم قصة مالك بن دينار كاملة. نتمنى أن تكونوا قد تعلمتم شيئا جميلا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم.